أهلين حبيباتي، وش راكم؟ إن شاء الله كامل تكونوا بخير وفي صحة جيدة يا رب العالمين. اليوم جيتكم بهذه التحلية. على بالكم التحلية هذه عييت باش ندير لها المونتاج ونحطها لكم. هذه التحلية درتها في ال séminaire اللي درناه مع l'inspecteur بطريقة بسيطة جدا، وجت بنينة تهبل وكامل سقسوني كيفاه درتها. تبعوا معايا طريقة التحضير والمقادير. قبل ما نبدو صلوا على حبيبنا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. اول حاجة نجي نحضر la crème اللي راح نخدم بها. عندي هنا كيس تاع poudre chantilly مع كيس غير ربع تاع حليب، لازم يكون بارد مليح البنات، ونزيد لها 3 مغارف كبار تاع قهوة كيف كيف تكون باردة. انا طلعت presse تاع قهوة وخليتها تبرد في درجه حرارة الغرفة ودرتها. وزدت هنا chocolat tartiner، استعملت نوعية تاع المرجان، النوعية هذه راهي بنينه ياسر، تقدروا تستعملوا اي وحده ماكسون ولا اوبتيلا. ونخلط كلش بال batteur حتى تطلع لي la crème هذيك وتكون حاكمه روحها كما تشوفوا معايا. على الجهة رحت جبت les verrines، انا شريت les verrines هذوما اللي يتغلقوا بالغلاق، وحكمت رحيت شوية تاع كاطو، استعملوا اي كاطو عندكم، وشمخته بشوية تاع زبدة، ونجي نديرو كطبقه اولى في les verrines ونريقل السطح بالمغرف. بعدها نجيب la crème اللي خدمتها، درتها في poche à douille، poche jetable، وندير طبقة ثانية. كما تشوفوا البنات les poches هذوما اللي شريتهم لقيتهم كامل مقطعين على الجنب، ما ساعدونيش خلاص في الخدمة. من بعد نجي ندير الطبقة الثالثة اللي هي طبقة من البنان، قصيته على شكل rondelles. نتوما تقدروا ديروا اي حاجة، اي فاكهة عندكم، ولا تقدروا تتخلوا عليها. بعدها نجي ندير الطبقة الرابعة من نفس la crème، نحاول نديرها ب la poche ونريقلها غير بالمغرف الصغير، نريقل السطح تاعي مليح باش يبقى لي التزيين الاخير. التزيين الاخير درت 4 انواع. النوع الاول زينته بال chocolat tartiné، حكمت chocolat tartiné زدت عليها زوج مغارف تاع زيت باش تمشي لي، وحطيتها فوق les verrines. والنوع الثاني زينتها بال fourrage تاع ال fraise اللي مالفة ديما نخدم به، درت عليه شوية تاع ماء باهي خفيف وحطيته كطبقه اخيرة. والنوع الثالث زينتها بال pâte à pistache. والنوع الاخير زينته غير من غدوه بالكاكاو، على خاطر هادو خدمتهم في الليل، ومن غدوه الصباح النوع هذا زينته بالكاكاو باه ما يتبدلش لونه، على خاطر حطيتهم فريجيدير باتو frigidaire، donc ما حبيتش يتبدل لونه. اذا هذه هي النتيجة، نتمنى عجبتكم التحلية، وان شاء الله تجربوها في رمضان. ونقول لكم يعطيكم الصحة على التعليقات اللي خليتوهم لي، ما تنسوش ديروا j'aime الفيديو وتخلوا لي تعليقاتكم، واللي ما زالت ما دارتش abonner دير لي abonner فضلا وليس امرا. ونقول لكم صحة رمضانكم.